يسعد اوقاتكم بكل خير. معكم احمد جراد من قناه انجن اند كارز. شباب، تجربتنا اليوم راح تكون على سياره الفا روميو جوليا من الصانع الايطالي فخر الصناعه الايطاليه الفا روميو. حنحكي عن كل تفاصيل السياره، حنشوف التجربه مع بعض. اذا حابين تعرفوا كل التفاصيل تابعوا الفيديو للاخير. شباب، مثل ما حكيت بدايه الفيديو، تجربتنا اليوم رح تكون لالفا روميو جوليا فخر الصناعه الايطاليه. طبعا قبل ما نحكي عن السياره خلينا نحكي عن الشركه شوي. طبعا كلنا بنعرف انه شركه الفا روميو هي من الشركات خلينا نقول تاريخيه او ازليه، يعني شركه قديمه جدا جدا، بتصنع سيارات من زمان، يعني حتى انها بتصنع سيارات قبل فيراري، يعني انه هي الشركه كانت موجوده قبل ما تيجي شركه فيراري. يعني بالاساس المؤسسين تبعوا شركه فيراري كانوا يشتغلوا ب الفا روميو. المهم ما بدنا نفوت بالتفاصيل كثير. شركة الفا روميو من جديد بلشت توقف على رجليها تقريبا من شي سنتين او ثلاثة او اربعة، خلينا نقول، بالتعاون مع شركة اف سي ا اللي هي تحت مظلتها ساعتها عم توقف على رجليها. والشيء اللي احنا عم نكتشفه هلا انه الفا روميو بلشت تصنع سيارات عن جد عصريه وكثير مميزه، منها الفا روميو ستيفليو، اكيد حتشوفوه، حاعمل عنها ان شاء الله فيديو. وعندي هون الفا روميو العاديه، وعندي كمان الاصدار الرياضي ان شاء الله بتشوفوه فيديو ثاني. المهم تجربتنا اليوم حتكون لالفا روميو جوليا. اهم التغيرات او الامور اللي انتم رح تلاحظوها بالفيديو او بالسياره هي الاضواء الاماميه. الاضواء الاماميه هي اضواء LED كزينون. اما المشبك الامامي فهو طابع الفا روميو اللي ما بيتغير، فبكل سيارات الفا روميو نحن حنشوف هذا المشبك الامامي نفسه ما بيتغير، بالاضافه لشعار الفا روميو المعروف. الشيء الحلو اللي انا بحبه اكثر شيء بسيارات الفا روميو هو انه النمره بتنحط على جنب. هذا الشيء بخليك انت المشبك الامامي دائما بارز، دائما عاطي السياره منظر حلو، هيك منظر هيبه، بتخليه يحسسك انه السياره عن جد رياضيه، محافظه على الشكل الامامي، وهذا الشيء كثير حلو. بالنسبه لغطاء المحرك، مثل ما شايفين غطاء المحرك في عليه خطوط متعرجه، خطوط رياضيه، هي كلياتها بتتعلق وبتساعد بديناميكيه الهواء بالنسبه للسياره، يعني بتحافظ على ثبات السياره. عندي هون كمان شفرات اذا انتم ملاحظينها، شفرات بسيطه بتخلي السياره كمان ديناميكيه اكثر، بتسمح بدخول الهواء بشكل اكبر للمحرك، وهذا الشيء كثير ممتاز. بالنسبه لجانب السياره، قبل ما نحكي عن جانب السيارة بدنا نشوف انه الفا روميو زودت السيارة بدواليب مقياس 16 انش، دواليب يعني نوعا ما كبيرة على هيك سيارة. بالنسبة للاصدار الرياضي فحنشوف دواليب بقياس 20 انش، طبعا اكبر، حتى الفرامل بتتغير معي انه السيارة بتكون بقوة حصانية اكبر، خلينا نقول. بالنسبة لجانب السيارة فهو ما تغير، بس يعني فينا نلاحظ انه السيارة صارت انسيابية اكثر نوعا ما، وهذا كلياته بيساعدني، بيعطيني قوة أو ديناميكية إذا أنا كنت على سرعات عالية على طريق السفر أو بأي مكان على السرعات العالية. هذا كله بيساعدني، بيحميني، بيعطيني ثبات للسيارة أكثر، وهذا شيء كثير مميز. حنروح نشوف السيارة من ورا، تابعوا معي. شباب، مثل ما انكم شايفين سيارة الفا روميو يعني حتى من ورا عملوا شوية تغييرات عليها، حسنوا بالشكل، حسنوا بالأداء، وأهم شيء إنه حسنوا بالشكل الخارجي، يعني تغير الشكل نوعا ما. في أمور ما تغيرت، حافظ على شكلها مثل المشبك الأمامي اللي شفناه، بس في أمور كمان تغيرت. السيارة من ورا مزودة بأضواء LED جديدين، وموديلهم كمان كثير عصري ومتناسق مع السيارة، عن جد كثير حبيتهم. أما بالنسبة للإكزوست فعندي 2 إكزوست بالسيارة، كمان عاطي السيارة يعني خلينا نقول شكل رياضي اكثر، يعني محسن من شكل السياره من ورا. اللي بيشوف السياره بيقول خلص هاي سياره رياضيه فيها 2 اكزوست، اصبح محرك قوي. اما بالنسبه للصندوق الداخلي للسياره، خلينا نشوفه مع بعض. الصندوق الداخلي يعني مساحته ما فيني اقول عنها ضيقه، بس الشيء يعني اللي لازم يكون بهيك سياره المساحه هون. انا اذا بدي ادخل اغراض لجوا السياره حاتعذب كثير، لان المساحه عندي مش هتدخل الاغراض جدا جدا ضيقه، يعني خاصه اذا كان معي عربيه اطفال وحبيت ادخلها لجوا فحيكون موضوع شوي صعب. اما فعليا مساحه الصندوق واسعه من جوا، يعني اذا دخلت الاغراض لقلبها فمساحه الصندوق منيحه. طبعا الصندوق الخلفي بيفتح يدويا، ما اوتوماتيكي، يعني كان ممكن يحسنوا هاي الامور يعني تفاصيل صغيره مفترض انه ينتبهوا عليه هيك شركات. طبعا السياره مزوده بكاميرا خلفيه، الكاميرا الكواليتي تبعيتها يعني ما بعرف، يعني ما هو هالكواليتي اللي كثير عالي، كان ممكن يعملوه افضل. يعني نحن بال 2021 مفترض يكون
ككاميرا كسياره موديل سنتر المفترض يكون الكواليتي تبع الكاميرا شوي افضل من هيك. هلا حنروح نشوف الداخليه تبع السياره، كملوا معي. طبعا شباب نحن هلا بالمقصوره الخلفيه للسياره عم نشوف كيف الجلوس، شو الامور الجديده بالسياره. طبعا المساحه هون يعني انا ماني متضايق، بس يعني حاسس انه هيك في ضيق، يعني شوي متضايق من القعده، انه ما فيني مد رجلي، ما فيني اتحرك، يعني حركه كتير مريحه. يعني ما بعرف يمكن انه رجع الكرسي كتير لورا، بس انا بشوف انه المساحه شوي ضيقه هون. الامور الثانويه، السياره مزوده هون، في عندي فتحات تكييف، عندي وصلة USB، اضواء LED بالسقف مع التحكم فيهم، كراسي جلد بالكامل، في عندي هون تطعيمات خشب، ما بعرف اذا مبينين، حنشوفهم بعد شوي قدام. مسكة الباب كمان شوي يعني شوي طريقة فتح الباب شوي صعب، لأنه شوي المساحة عندك ضيقة، بس كمسكة الباب مسكة باب عصرية وجديدة. في عندي سماعة هون، طبعا السيارة مزودة ب8 سماعات، في عندك قدام سماعات وورا شوي سماعات مشان يحاولوا يخلوا الصوت متناسق بكل السيارة، يعني جيد. في عندي هون كمان مشان تثبيت كرسي الطفل، فتحات تثبيت كرسي الطفل، يعني نوعا ما يعني فينا نقول انه السيارة من ورا مريحة، يعني ما بعطيها ممتاز ولا بعطيها سيء، بنعطيها جيد. هلا حنروح نشوف مقصورة الأمامية أو غرفة السائق، خلينا نحكي، تابعوا معي. شباب بالنسبة للدخول للسيارة، فالدخول للسيارة عن طريق بصمة السيارة. السيارة بتفتح فيها بصمة اوتوماتيكية، متى ما بعدت عن السيارة بتقفل تلقائيا، هذا الشيء كتير منيح. هلا فينا نشوف المقصورة الداخلية. شباب نحن هلا بمقصورة ألفا روميو جوليا الأمامية. طبعا قبل ما أبلش أحكي عن السيارة أو عن تفاصيل السيارة، بنورجيكم مفتاح السيارة. هذا هو المفتاح يعني نوعا ما حلو كشكل. السيارة بتشتغل من دون مفتاح. في عندي هون زر فتح السيارة، قفل، فتح الصندوق الخلفي، بالإضافة لشعار ألفا روميو. طيب عشان نحكي عن السيارة هلا بشكل أوسع وبشكل أوضح، شو الأمور اللي أنا أول ما أدخل على السيارة بشوفها؟ أول شي بلاقي عندي ستيرنج جدا عصري رياضي. طريقة تشغيل السيارة هي هون مميزة. ليش؟ لأنه ألفا روميو عملت حركة صغيرة مشان تحسسك إنه أنت راكب بالسيارة الرياضية، حطت لك زر الستارت والستوب هون. شغلنا السيارة. أول ما شغلنا السيارة بنلاقي إنه السيارة مزودة بعدادين تقليديين كلاسيكي، عداد العادي يعني، بالإضافة لشاشة بالوسط بتوضح لك السرعة اللي أنت ماشي فيها. طيب شو الامور اللي مزود فيها؟ الستيرنج مزود فيه عندي زر الاوامر الصوتيه، زر التحكم بالصوت، زر انك تقلب بين الراديو او تقلب الاغاني. في عندي هون الاسيستنس تبع الطريق، هون عندي تحديد السرعه، فيك انت تعليها او توطيها، بالاضافه لزر الغاء الريست. طيب بالنسبه للجير، في عندي هون انا السياره جير اوتوماتيك، يعني نوعا ما كشكل الجير لهيك سياره جديد. بالموديلات السابقة أو بالموديلات اللي كانت بالسنين اللي قبل ما كان عندي هيك جير. هذا جير جدا جديد، يعني حتى نفس الجير بنشوفه بالاكس 3 بالبي ام دبليو عفوا. طيب الإضافات الموجودة بالسيارة حاليا، أهم الإضافات بوحدة التكييف هي تدفئة الستيرنج، تدفئة المقاعد، عندي تدفئة عامة لكل السيارة، يعني هذا الشيء ما جديد. طيب كشكل داخلي للسيارة بالمقصورة الأمامية، هلا في جاذبية كتير كبيرة. ليش؟ لأنه هن حطوا عندك هون تخشيب، التخشيب عاطي عن جد موديل كتير حلو، بالإضافة لشكل فتحات تكييف تقريبا بيشبهوا الفتحات الموجودين بسيارات أودي، يعني كمان شكلهم حلو مميز. بالنسبة للتحكم بالإنارة موجود عندي على اليسار، تحكم بتشغيل السيارة أو تحكم بالحساسات الموجودة بالسيارة كمان موجود عندي هون على اليسار. بالنسبة للبريك عندي اوتوماتيك بريك، هو عبارة عن هذا الزر الصغير، متى ما رفعته السيارة تعمل بريك من تلقاء نفسها. هلا بنجي بنحكي عن الشاشة الموجودة عندي هون. طبعا من جديد يعني خلينا نقول انه الفا روميو صارت تزود سياراتها بشاشات. طبعا الشاشة فيها اي شيء بيخطر على بالك، في عندك الراديو، في عندك اذا بدك توصل موبايلك،
طريقة وصل الموبايل اما عن طريق البلوتوث او الابل كار بلاي اذا كنت انت معك ايفون. هلا بالنسبة للنافي عندي هون معلومات السيارة، خلينا ندخل عليها. اول شي اعطاني معلومات السيارة effective drive والبيدينونغز لايتونغ، يعني معلومات السيارة. هلا عفوا الافيسنت درايف، خلينا نشوفهم هلا كلهم مع بعض. هون عم يقول لي فارتسويك ستاتوس، يعني وضع السيارة او حاليا. اعطيني ضغط تبع الدواليب، يعني اذا بتلاحظوا حاطط انه كل دواليب 1.9 مع عدد الدولاب اللي على الشمال 2 بار. طيب بالنسبة لباقي الامور، هون بيقول لك انه السيارة بدها فحص بعد قديش؟ بعد 117 يوم او على 9150 بتعمل لها فحص بسيط. وضع الزيت، هلا وضع الزيت السيارة ما بدها زيت بنوب. طيب نعمل رجوع ونشوف شو فيها كمان شغلات. نجي على الاعدادات تبع السيارة. انا من شوي كنت عم اقلب فيهم عم اتفرج. يعني عندك اول شيء التحكم بالضوء، تحتها عندك الوحدات واللغة، فيك تغير باللغة. خلينا نشوف اذا فيها لغة عربية. ما بظن بس ممكن نشوف. فيها تركي، فيها برتغالي، فيها هولندي، ايطالي، الماني، اسباني، فرنسي وانجلش. ما في للاسف، ما فيها ما فيها عربي. طبعا انا شفت العربي بسيارات مرسيدس، بالاودي بي ام دبليو، شفت فيهم اللغه العربيه. نيجي لتحت كمان تحكم بالوقت، تاريخ. هون عندي زيشهايت بالالماني معناها الحمايه. شو هي الحمايه الموجوده بالسياره؟ طيب عندك هون اول شيء سبيد ليميت، يعني اقصى سرعه او سبيد ليميت للسياره. يعني بظن الكلمه مشروحه ما في داعي اني اشرحها، انتم بتعرفوا شو المقصود، انه السياره ما تطلع فوق الحد اللي معطي. بس احنا هون مو فاعلينها، فينا نفعلها. باسنجر ايرباج، يعني هون ما في اي امور جديده. هون اللي لازم نفوت نحن فار اسيستنس. مثل ما حكيت السياره فيها كاميرا خلفيه، بس الكاميرا ما كانت الكواليتي تبعها كتير عالي، يعني كان ممكن يكون احسن من هيك. عندي اوتو كار بريك، يعني السيارة لما انت بتطلع منها ما بتعمل بريك، ما بترفع الزر اللي عندك هون، السيارة من تلقاء نفسها بترفع البريك، ما في داعي انك ترجع تكبسه. في عندك هون سيرفيس للفرامات. اينشتايج هيلفا عفوا، معناه بالالماني يعني وضعية دخول للسيارة، بتساعدك. كمان شي منيح فار اسيستنس، هات لنشوفه. لا هون بنرجع اعدادات مثل ما كانت، ما بدنا نلعب فيهم، خليهم مثل ما هن. يعني فعليا السيارة مزودة ببضعة أمور جيدة. يعني بالنسبة للسلامة والأمان، السيارة فيها نقطة العمياء للمرايا اللي على اليسار أو المرايا اللي على اليمين. طبعا أغلب الاستخدام نحن تبعنا هي مرايا على اليسار. في حال كانت السيارة تمرق من جنبك، كلياتنا بنعرف أو كل الناس اللي بتسوق سيارات بتعرف إنه في زاوية عمياء نحن ما فينا نشوفها، إنه إذا جت سيارة ما حتبين معنا بالمراية. فالمراية بتصير تضوي، بتقلك انه دير بالك في سيارة جاية من يسارك، لا تطلع انت عن الطريق، خليك محافظ على مسارك لين ما تمرق السيارة. يعني هذا نوعا ما شيء منيح. طبعا ما حكيت انه السيارة مزودة برادار امامي. هذا الرادار بيخليك تحافظ انت على مسارك في حال تركت الستيرنج وانت عم تسوق، مثلا بدك تتناول موبايلك او تشغل سيجارة او ايا يكن، فالسيارة بتحافظ على مسارها، بتضل ماسك المسار اللي انت فيه. نوعا ما هذا الشيء كتير جيد. يعني كمان بيحافظ على سلامتك، سلامة الاشخاص اللي معك، لانه ممكن انت كمان تسهى عينك عن الطريق وطلع هيك فجأة بتلاقي قدامك مثلا انت طلعت عن الطريق ورايح باتجاه سيارة او باتجاه ما بعرف شو حاجز، لا السيارة بتحافظ لك على مسارك. هذا الشيء كتير منيح. طبعا فعليا الجلوس هون جدا مريح بعكس ورا، بس مع ذلك يعني كان مفترض ان تكون السيارة من ورا شوي اكبر. ما بعرف اذا لانه انا مرجع كراسي كتير، بس يعني جيد. هلا شو عندي هون؟ عندي هون صندوق فيه علبتين، فيه فتحتين يو اس بي بالاضافه ل مخرج الاوكس. هون لازم نحط المفتاح شكله تماما. وعندي هون وصلة يو اس بي. الصندوق اللي هون يعني جيد نوعا ما صغير. مثل ما حكيت بالنسبة الجير اوتوماتيك. بالنسبة لوضعيات القيادة الموجودة عندنا ما شاء الله برا ثلج. بالنسبة لوضعيات القيادة الموجودة بالسيارة، فالسيارة فيها الديناميك. متى ما قلبت هذا الدولاب اللي عندي هون بيقول لي انه انا صرت على وضعية الديناميك، فيني ارجعها على النورمال. بمجرد اني افتله على اليسار صرنا بوضعية النورمال، او
وضعية الاوتوماتيك اللي هي بتختار السيارة من تلقاء نفسها، ما في داعي انك انت تعذب حالك وتختار. هي السيارة بتشوفك انت على طريق خرج يكون السيارة ديناميك بتختارها هي ديناميك. اذا كنت انت على طريق لازم تكون السيارة بوضع نورمال، هو يعني اغلب الاحيان بيكون بقلب المدينة، بحيث لانه انت كثير بتوقف على الاشارات، في ازدحام، فالسيارة بتصير تقلل من الصرف. اما بوضعية الديناميك فالسيارة بتكون عزمة اكبر، محافظة على ثباتها اكثر، على المنعطفات بتحافظ يعني على الثبات وبتكون ديناميكية معك اكثر. فهذا وضع حرجع على وضع النورمال لانه انا هذا اللي بحتاجه حاليا، نحن بالمدينة فما بدي غيره. طبعا شباب يعني انتم شفتوا السيارة هلا وحكينا عن بعض امور، لسه ما فتنا بالجانب الميكانيكي للسيارة. الجانب الميكانيكي حاتطرق له بعد شوي، بس قبل ما نروح لهنيك انا حابب اشوف ارائكم بالتعليقات. يعني انتم كيف شفتوا الفا روميو؟ هي صح يمكن من السيارات اللي مو جدا مشهورة بالوطن العربي، ما كتير موجودة، بس نوعا ما انا كنت شوفها كثير ببلدي، كنت شوفها كثير بسوريا. يعني كان موجود النسخات القديمه منها، نسخات ال90 او نسخات ال85 كان موجود كثير منها، حتى نسخه ال2000 كنت شوفها لحقتها هنيك. يعني انا بشوفها كسياره، سياره شبابيه رياضيه، يعني عم تحاول توصل للشيء اللي بعض الشركات الثانيه موصلته. بس مع ذلك اذا بنجي نحن بنقارن، يعني اذا انا بدي اخذ سياره المانيه مثلا بنفس القوة اللي بتحملها الفا روميو، هلا بنحكي عن القوة بعد شوي، فرح لاقي في عندي اختلاف كبير بالسعر. انه الفا روميو فيها نفس القوة تقريبا نفس المواصفات، اكيد الالماني بيختلف وكلكم رح تقولوا لي نفس الكلام، بس انا بشوف انه خلص انا فيني اخذ سيارة ارخص بمواصفات مشابهة، يعني بتمشي لي اموري، بس انا هيك بكون حافظ على السعر. مع ذلك يعني كلياتنا بنعرف انه الصناعة الايطالية ما صناعة سيئة، بالعكس. يعني فيراري من عندهم، الفا روميو من عندهم، في كتير سيارات او شركات بتصنعها ايطاليا صناعتهم كتير جيدة، الكواليتي عندهم كتير ممتاز، ما سيء ابدا. فيعني كالفا روميو سيارة شبابية انا بنصح فيها. اول شيء كشكل خارجي عن جد شبابي ورياضي، وهذا يعني نحن بندور عليه اكثر شيء الشباب. وشيء ثاني كعزم او كسعر كمان شيء كتير منيح. شغل المساحات بس نمسح قدامنا. وهيك شباب بنكون احنا خلصنا المقصورة الداخلية للسيارة، حنروح هلا نشوف الجانب الميكانيكي للسيارة. تابعوا معي. طبعا شباب مثل ما حكيت نحن هلا حنشوف الجانب الميكانيكي للسيارة. طبعا الفا روميو جوليا سوبر مزودة بمحرك مقياس 2 لتر. طبعا محرك كبير، هو محرك 4 سلندر مثل ما حكيت، محرك 2 لتر، بس بيعطيني قوة حصانية جدا هائلة. القوة الحصانية لهي السيارة هي 200 حصان فعليا. يعني تشوفها انت 200 حصان معقول قليله؟ لا، 200 حصان جدا جدا كبيره لهيك سياره. يعني عن جد بيعطيك عزم كثير كبير على الطرقات السريعه، بيعطيك سرعه وتسارع كثير منيح. طبعا بالنسبه لمصروف السياره، مصروف السياره يعني ما بقول عنه ممتاز ولا انه قليل. بتعمل تقريبا كل 100 كيلومتر يعني خلينا نقول تقريبا 8 لتر لبين 9 لتر، هذا حسب انت مشاويرك وين. يعني كمان الصرف يعتمد على المشاوير اللي انت بتمشيها، مثلا المشاوير القصيره او المشاوير البعيده، هذا كمان كله بينحسب معك. مثل ما حكيت المحرك توربو، محرك توربيني، يعني عن جد بيعطيك قوه وتسارع وعزم دوران كثير عالي على الطرقات السريعه وعلى طريق السفر بشكل خاص. انت هذا الشيء حتشوفه يعني اغلب الاحيان بتشوفه انت على طريق السفر، بتحس بالعزم. يعني بتكون عم تدوب السياره بتلاقي انه عن جد السياره ساعدتك، وقفت معك وانطلقت بالسرعه اللي انت بدك اياها. طيب شغلتين تانيات انا لسه ما حكيت عنهم بدي احكي لكم عنهم. اول شيء عندي الكاميرا الموجوده هون بالوسط. شو شغلتها هي الكاميرا؟ هي الكاميرا هي اللي بتورجيك الطريق، او هي اللي بتشوف الخطوط البيض اللي على جناب السياره، بتضل مركزه عليهم في حال انت سفيت عن الطريق مثل ما حكيت من شوي، بتحافظ السياره على مسارها. هذا الشيء كثير منيح. بالنسبه للرادار، فالرادار موجود عندي هون، ما بعرف اذا مبين، هذا هو الرادار تبع السياره اللي بيشوف الاجسام الغريبه اللي قربت على السياره. يعني اذا سياره اذا جسم غريب طلع قدامك فجاه، مثلا بسكليت او مثلا طابه خلينا نقول، فالسياره من تلقاء نفسها بتعمل فول بريك، فورا بتعمل يعني فرمله طارئه بتخلي انه السياره توقف بمكانها مشان تحافظ على سلامتك وكمان سلامه الناس اللي بالطريق، مشان ما تعمل انت حادث وتتورط وتفوت بقصص ما بدك فيها. كمان شيء كثير منيح، يعني من امور السلامه والامان الموجوده بهي السياره.
هلا فعليا انا كنت حابب اليوم اخذ السياره بجوله، بس بما اني انا اليوم عم صور لحالي فكتير صعب علي اني اثبت الكاميرات، لذلك حنخلي التست درايف لحلقه ثانيه. وهيك نحن بنكون وصلنا لنهايه الفيديو. بتمنى تكونوا استمتعتوا بالسياره، حبيتوها، شفتوا شكلها، عجبتكم. مع ذلك اكتبوا لي كل الامور انتم بالتعليقات. بشوفكم بفيديو جديد، بامان الله.